والإخلاص. قالت والله لن يخزيك الله أبدا. وكانت أول من آمنت برسول الله من النساء، أول ما آمنت به من النساء خديجة. إنني أرسل هذه القصة للرجال حتى يتعلموا الوفاء مع أزواجهم، وإني أرسل هذه القصة للنساء حتى يتعلمن كيف التضحية مع الرجال إذا وقع الحب في القلوب. والله لن يخزيك الله أبدا. بل أخذت بيد رسول الله إلى أين؟ أخذت بيد رسول الله إلى ابن عمه ورقة بن نوفل، وبشره رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه سيكون، بشره ورقة أنه سيكون نبيا. النبي رفض أن يتزوج على خديجة وهي حية. لم يتزوج النبي على خديجة وهي حية وفاء لخديجة رضي الله عنها. حتى ماذا قال؟ قال إنني رزقت حب خديجة. سمى حبه لزوجته لخديجة بأنه رزق من الله. هذه قصص الحب التي لا بد أن تتلى. ليس الغرام الذي نسمعه، ليس الغزل الذي نسمعه، بل والله إنه ليس هذا الحب الذي وقع اليوم في زماننا. حب المظاهر، حب المظاهر وحب المال. حتى كل يوم، ماذا كل يوم؟ بل صرت والله كل ساعة وكل دقيقة تسمع عن حالات الطلاق. فلان طلق فلانة، وفلانة عادت مطلقة من عند فلان. تعالوا وتعلموا. بعدما فتح النبي صلى الله عليه وسلم مكة وعاد بجيشه فاتحا أمام قادة قريش، وإذا بامرأة عجوز تقبل على النبي صلى الله عليه وسلم، فجاءها النبي يجري، يركض النبي إليها ركضا، فخلع النبي رداءه وفرشه لهذه المرأة العجوز وأجلسها عليه، ثم جلس يتحدث معها. فنظرت عائشة لما انتهى قالت يا رسول الله من المرأة التي جلست معها؟ قال إنها صاحبة خديجة. قال إنها صاحبة خديجة. قال وماذا أصررت لها؟ يعني ماذا قلت لها؟ قال يا عائشة لقد تذكرنا أيام خديجة، كنا نتكلم عن أيام خديجة. حينها غارت أم المؤمنين، غارت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. قالت يا رسول الله خديجة، خديجة أو ما لك غير خديجة؟ عجوز من عجائز قريش قد أبدلك الله خيرا منها. لكن انظروا إلى الوفاء. اليوم الرجل لا يكون وفيا مع زوجته وهي حية، فما بالك لو ماتت؟ لا يكون مخلصا مع زوجته وهي على قيد الحياة، فما بالك لو ماتت؟ فغضب النبي حتى قالت عائشة والله دعوت الله أن يطفئ الغضب من وجه رسول الله حتى لا أتكلم معه عن خديجة بعد اليوم. أنا فقط أنتظر الغضب يطفأ، ووالله لن أذكر له خديجة بعد اليوم. قال يا عائشة والله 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 ما أبدلني الله خيرا من خديجة. خير متاع الدنيا الزوجة الصالحة، خير متاع الدنيا الزوجة الصالحة. زينب هي البنت الكبرى لرسول الله صلى الله عليه وسلم. يدخل إليها أبي العاص ابن الربيع ويطلب من النبي أن يتقدم إليها كي يتزوجها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أستأذنها فإن أذنت أزوجك إياها. اسمع،
النبي يقول أستأذنها. لا يريد النبي أن يجبر ابنته على الزواج. اليوم كم من النساء تصل إلى مرحلة العنوسة بسبب كبر الوالد، بسبب كبر الوالد. لن تتزوجي إلا ابن عمك، لا يجوز لك شرعا أن تجبر ابنتك على الزواج.